السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا هلا وسهلا فيكم منورين قناة كارفور عرب. قبل لا نبدأ اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إذا أنت مشترك أقول لك شكرا لك على دعمك وثقتك، وإذا لا يشرفني اشتراكك وفعلوا زر التنبيهات واضغطوا لايك، ورابط مواقع التواصل الاجتماعي في الوصف. وبخليكم مع مقطع مونتاج بسيط للسيارة هذه لأنها تستاهل، وبعدين نبدأ التفصيل. سيارة اليوم غير بكل ما تعنيه الكلمة. من أودي الألمانية، هذه الطيارة الأرضية تعتبر أسرع سيارة سيدان متوسطة الحجم. من حقها هذه أودي RS7 2022 بلاك إديشن. يلا نتعرف عليها. بناخذ نظرة على السيارة أول شيء قبل ما نبدأ نفصلها. وأكيد نلاحظ أن السيارة فيها تكحيلات باللون الأسود في كل مكان، طبيعي لأن هذه نسخة البلاك إديشن. ما شاء الله تبارك الله، السيارة تحفة. طبعا هذا اللون المميز فيه انه في الظلام يعطيك كأنه اسود. الواجهة الأمامية نسخة البلاك إديشن اللي معانا اليوم مع هذا اللون جاي شكلها متوحش. واضح استعراض العضلات بالفخامة في هذه السيارة. في الأمام الشبك عملاق، وفي الطرف اسم السيارة اللي هو RS7. يتوفر في السيارة 6 حساسات أمامية وكاميرات 360 درجة. في وسط الزجاج الأمامي لمراقبة المسار. وهذه الحساسات بعد شوي بقول لكم فائدتها لأنها خاصة بالإنارة الأمامية. ويتوفر لدينا في الأطراف فتحات تهوية كبيرة لتبريد التيربو. وأطراف السيارة من الأمام عليها تكحيلات كربون فايبر، وزجاج السيارة عازل للحرارة، يعني الجماعة ما يلعبون مدلعين الموتر. الإضاءات الأمامية من نوع ماتريكس LED. وهنا جاء دور الحساسات الخاصة بقراءة الطريق لتوزيع الإنارة الأمامية على حسب حالتك وعلى حسب الطريق. مثلا إذا كان مظلم تقوي الإضاءة، كان في سيارات في الجهة المقابلة تغلق الإضاءة المتوجهة إليها. وعليها محرك أسطوري 8 سلندر بحجم 4.0 لتر توين تيربو، يولد 600 حصان وعزم دوران 800 نيوتن، والتسارع من 0 إلى 100 في 3.6 ثواني، والسرعة القصوى 305 كيلو. يعني لا تلوموني يوم قلت لكم انها طيارة أرضية. سيارة من الجنب كتصميم وقصة يعتبر رياضي بحت. طبعا السيارة نازلة من الخلف بشكل انسيابي جدا، وقصتها كوبيه. الأبعاد الطول 4980 ملم، والارتفاع 1408 ملم، والعرض 1911 ملم، وطول قاعدة العجلات 2914 ملم، ووزن السيارة 2140 كيلو. المرايات الجانبية كاربون فايبر وفيها إشارات للانعطاف، وتكحيلات البلاك إديشن على الحواف النوافذ، ومسكات الأبواب بنفس لون السيارة. وجنط السيارة مقاس 22، والكفرات 285/30، والكليبرات باللون الأحمر ومكتوب عليها RS. وشوفوا حجم الجنط والكليبر، يعني صراحة تحفة.
والإضاءات الخلفية لأودي RS7 2022 تسلسلية، تتوفر ب6 حساسات خلفية. هذا شكل مخارج العادم، حجم محترم بالنسبة للمحرك صراحة. وفي الأسفل ديفيوزر، والعادم فيه حركة داخلية لتغيير الصوت بنسمعه بعد شوي، ومكتوب RS في الطرف، وعلامة أودي باللون الأسود عاد لازم لأن هذه بلاك إديشن. وكونها سيارة رياضية تحتاج جناح خلفي للتثبيت. الباب الخلفي يفتح بشكل كهربائي، وهذا سبير السيارة. والمساحة التخزينية الخلفية 535 لتر. وقبل لا ننتقل للداخلية، هذه بطاقة كفاءة الطاقة، تقييم سيء جدا، واللتر يمشيك 9.5 كيلو، والبنزين 95، وحجم خزان الوقود 63 لتر. ننتقل للمقصورة الداخلية. أول شي هذه فتحة الباب من منظور السائق، ما شاء الله تبارك الله. RS7 تستقبلك بإنارة ترحيبية باسم السيارة. الباب فيه تفاصيل كربون فايبر وكنتارة وجلد وألمنيوم. هنا التحكم بالزجاج والمرايات الجانبية، وأزرار التحكم بوضعيات مقعد السائق والسنتر لوك من هنا. مقعدي الراكب والسائق جلد ومطرزة باللون الأحمر. مقود السيارة فخم جدا، جاي بقصة من تحت، والكنتارة ملمسه جدا رهيب عليه وثابت. في اليسار التحكم بالإضاءات الخارجية وإضاءة الضباب، وهنا التحكم بالإنارات بالكامل ومثبت السرعة، والمقود يتحرك بشكل كهربائي. وفي اليمين التحكم بالمساحات، وفيها حساسات تشتغل تلقائيا إذا في مطر. وهذه شاشة العدادات بمقاس 12.3 إنش، والشاشة تتغير بوضعيات القيادة. ونطلع فاصل طربي ونرجع نكمل المراجعة. الطبلون تصميم جدا رايق وفخم، والسيارة يتوفر فيها إضاءات محيطية. يوجد شاشتين في الوسط في الأعلى للتحكم بإعدادات السيارة والميديا بحجم 10.1 إنش، والنظام الصوتي ثلاثي الأبعاد في السيارة من شركة بانك أند أولفسن. وشاشة في الأسفل خاصة بالتكييف بمقاس 8.6 إنش، وطبعا فيها تبريد وتسخين للمراتب. وزر تشغيل السيارة بحواف باللون الأحمر، وبعدها زر كاميرات 360 درجة، وأخيرا زر الحساسات. ويتوفر كب هولدر وطفاية وولاعة، وأيضا أوتو هولد وبريك إلكتروني. والمسند الوسطي يوفر شاحن لاسلكي ومنفذين تايب سي. وعصا الجير جميل جدا وجاي بملمس الكنتارة. والمراية الوسطية توفر فيها نظام التعتيم. وفي الأعلى التحكم بالإضاءات العلوية وفتحة السقف.
وننتقل للمقصورة الخلفية. الباب مطعم بالكربون فايبر، والكنتارة، والجلد مطرز باللون الأحمر. وهنا عندنا إضاءات محيطية. يتوفر في المسند الوسطي كب هولدر، ومقاعد الصف الثاني أيضا تصميمها رياضي ومكتوب عليها RS. وهنا مركز التحكم بالتكييف الخلفي، والتكييف في هذه السيارة منفصل. وفي الأسفل منفذين USB وولاعة. وطبعا لا ننسى يتوفر فتحات تكييف إضافية في الأطراف، يعني مستحيل تقول إن الجو غلط في السيارة. والأمام في السيارة عندنا الرادار والتنبيه ما قبل الاصطدام وتحديد المسار والنقاط العمياء، وأربع كاميرات محيطية، وكاميرا في وسط الزجاج الأمامي لمراقبة الطريق، والسيارة فول إيرباك. والسعر 710,000 شامل قيمة الضريبة المضافة والتسجيل والنقل. وهذه الأسعار على الشاشة لجميع الدول بدون قيمة الضريبة المضافة. والضمان 3 سنوات مفتوح عدد الكيلو، و3 سنوات المساعدة على الطريق، و5 سنوات أو 75,000 كيلو صيانة مجانية. وفي الوصف رقم خدمة المبيعات، تواصلوا معهم لأي استفسار. وأيضا رابط المواصفات ورابط حجز تجربتك لأي سيارة من أودي في الوصف. وفي الختام أقول لك شكرا على المشاهدة. إن أصبت فمن الله، وإن أخطأت فمن الشيطان. أتمنى منك تضغط لايك وتشترك وتفعل زر التنبيهات، والقادم أجمل.